صباح الخير. يا دكتور. صباح الخير يا استاذ عبديه. صباح خير. ايه جاي متاخر ليه؟ مش عايزك الساعه 9. معلش راحت عليا نومه، وبعدين مشاوير امبارح ما كانتش سهله برضو، العظمه كبرت. ايوه كان يوم صعب فعلا. انت بقى اللي مزاي عوايدك، ليه مش نازل من فوق زي كل يوم؟ والله قلت اتمشى شويه بس تهت كالعاده. الشوارع هنا شبه بعض. بس يا بابا اوعى يا بابا، اوعى يا بابا من قدام الوحده، امشي يا عم من قدام الوحده. ايه ده؟ يلا يا عم من قدام. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه؟ تقريبا مس كارسون اتحولت. بس يا عم امشي يا بابا، امشي يا بابا انت اهو، يلا يا حبيبي امشي يا بابا، امشي يا بابا. بتعملوا ايه هنا؟ تعالى دكتور. ايه ده؟ ايه اللي جاب الحاجات دي هنا؟ ما اعرفش. يعني الكلام ده أول مرة يحصل؟ أول مرة أشوف. امشي يا باشا، امشي يا باشا. بتبيع إيه يا ست قدام باب الوحدة؟ بتبيع إيه؟ إحنا دخلنا مكان غلط. إيه ده؟ ومش ده مكتبي؟ الوحدة بقت محطة مترو العتبة. الله يهديك. إزاي مس كوثر سايبة الدنيا تضغط تقلب كده؟ أيوة صح. هي مس كوثر سابت الدنيا زي ما قالت لي امبارح. انا مش فاهم ايه وتع حاجه. انتوا جايين من ايه؟ من عند الكوافير. فين الكوافير ده؟ قلت قبل توكل. قبل توكل؟ طب امشي. طب امشي. اشترك في باقات واتشت الشهرية بتبدأ من 14 جنيه و99 قرش، وباقات سنوية تبدأ من 150 جنيه.